دعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق إلى قدمي كأنما سترا لي ما كتبت فروعها من بديع بالخلق باللقم مثل الغمامة نسار سائرة تأتي حرمات سل الهاجر حامي أقسمت بالقمر مشقي إن له في قلبي نسبة مبرورة القسم وما حاب الغرب خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي والصدق في الغرب صديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرمي من الحمام العنكبوت على خير البرية سد ولم الحرومي بقايات الله أعلنت عن مضاعفتي من الدروع وعالمين اللطم وصامني دهري ما استجرت به إلا من يجيب منه لا يضمي ولا التمست غنى دارين بيده إلا السلام والندى خير مستلم لا تنكر الوحي يا إن له قلبا إذا نامت عينان لا ينامي وذاك حين بلوغ من نبوته فليس يذكر في حال محتلم تبارك اللهم وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم أبرأت مصيبا باللمس راحته وأطلقت عريبا بربقة الأمام وأحيت السنة شهباء دعوته حتى حكت غرة بالعسر الدهومي من عارض النجاد أو في القلب طاح بها سيفا من اليم أو سيلا من العريب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصفيا يا تله ظهر